هاي هاي شيا هاي. السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله. فيديو مليء بالمتعة، بالمعلومات، باي حاجة ان شاء الله زوينة. غنصيدو على البوري، البحر قاصح هاد الايامات، كاينه المنزلة ان شاء الله. يكون واحد الفيديو غنشرح لكم واحد ال site، غنوريكم هاد ال site هذا، غتعرف العلو ديال الموج، تعرف الاتجاه ديال الريح، تعرف الريح شحال من كيلومتر، تعرف واش يعمر ولا يخوي الوقت بالضبط، تعرف في شي اوقات واش الحوت نشيط في هذاك الوقت، تعرف درجة الحرارة، تعرف الموج شحال كيدير باش توصل الموجة الثانية شحال من ثانية، تعرف هادشي كله ان شاء الله غنشرحو لكم في هاد ال site هذا. مونتاج غنوريه لكم. بيلدو فرشية 4 سنانر، بيلدو 70 غرام، واحد السبيب كديرهم تقريبا واحد 2 متر، حيت على حسب القصبة طويلة. غتجي لتحت هنا، هي فريشيه و4 الكوشيات. المهم هذا المونتاج هذا نوريكم طريقه التركيب ان شاء الله حتى هو في فيديو. كاين بزاف الافكار ان شاء الله غتكون في هذه القناة هذه. وشكرا على التفاعل. الفيديو اللي فات صراحة كنشكركم بزاف. بالنسبة لي انا 200 مشاهده ولا هذه راه واحد الحافز كبير. اول فيديو ان شاء الله وتكون واحد التفاعل بحال هكا صراحة عجبني، رغم انا ما كنشوف ناحية الالاف داكشي مازال ما نوصلوا ليه، mais دابا كنشوفوا بشوية بشوية étape par étape، ويكون خير ان شاء الله، كلشي بيد الله قريب. هادشي اللي كاين اخوت. وبالنسبة للطعم غنوري لكم دابا هو الطعم، غنقطعوه على شكل فريت. هذا هو مثلا هو ال femelle ديالنا. نحضروا واحد الميكا بطبيعة الحال، خاصو ديرو في ميكا باش هو خاصو يكون شوية رطيطب الا ما يتفرتش لك. ها انتم ها هو شفتوا الخوت هكا، ها انتم ها انتم ها انتم سيدي ها انتم شفتوا الخوت بحال هكا، كديروا في الميكا وكتصيد به. هادشي اللي كاين. واحد البوري زوينة صيدت والله، هاي مازال تتفركل. هاي هاي شيا هاي. الخوت هنا نكون سالينا الفيديو، mais قبل غنوريكم الحصيلة. هذه الخوت هي الحصيلة. والمفاجأة الأخرى هي هذه. نزيدو على الحصيلة. تلاقاو الدراري في فيديو آخر إن شاء الله. نتمنى يكون أحسن من هذا، نتمناو يكون شي فيديو احسن من هذا ان شاء الله، وكاع بشي صياده اخرى.